الولد انا ما عارفه جا من وين يا ايتي، جا قال دار يعمل معي لقاء قال. ده قلت لك انا شغال معاك interview عديلة. Interview عديلة، ايوه. لكن ما قدرتي. الله انت يا اخلاق يا حلالك. الله يغيتو، سبحان الله. اي نرفع جستات، لكن كويس برضه يعني جاي يتكلم. انا كويس. كويس، كل الاحترام له يعني، هو داري او احتمال كان عنده تساؤل. اتكلم معاك. تساؤل كان داري يتساءل يعني. بكل احترام. آه. السلام عليكم ورحمة الله. الانسان إخلاص. لا، زول الانسان اللي بيجي بكل الاحترام يعني بتقدر تجاوبيه على اي تساؤلات داري يسالها يعني، فهمتي علي؟ صح. يا صح. إخلاص، كيف حالك؟ إن شاء الله كويسة. مرحبا بك، كيفك؟ والله الأيامات دي ما شاء الله يعني عندك طاقة إيجابية شديد، وشك ذاته منور. عليك الله. شديد مرة قاعد واحدة. أصلاً. هاي يا اخوي، انتوا ما انتوا كنتوا بتشتموني يا يما، ما بتخلوا لي حاجة، هسي بقيت لكم لا حلوة. لكن يا إخلاص ما صح. لما أنت نتكلم إنك في السياسة ما تتهمنا بقول لكم إحنا. حلوة، لكن لما اجي اتكلم في لا حاجات مش ثانية انا كده بقول يا لكم حلوة. إخلاص، صح؟ كله تقول قاعد يدافع. لا، القبيلة دي في ناس بيحبوك يعني، أنا من ضمنهم صراحة كده. والله شكرا لك، ميرسي، شكرا يعني لك أنا والله. أنا مختلف معك سياسيا، لكن برضه ده ما حاجة سياسة يعني، عادي في البيت الواحد. لا لا، ما في النهاية دي ما سياسة، زي ما قالوا شنو سياسة يعني. Exactly. ايوه، انت عشان كده لما تيجي تتكلم ما تيجي تجمعنا هنا كقبيله كله كده. لا لا، انا ما جمعت القبيلة، قال لك من انا جمعت القبيلة؟ انا هسه ما قبل شوية في القبيلة دي ال interview ده جزء احبابي أسمع بيها واصحابي يا يا اخي. إخلاص. احبابي واصحابي يا اخي، ناس شرفاء يا يعني. اخلاص، ما قبل شوية الزول اللي عمل معاك ال interview ده ما قلت في قبيلة واحد. لا لا لا، لا، انا قلت لك اشخاص، انا قلت اشخاص، انا ما قلت القبيلة يا جماعة. انا ذكرت القبيلة؟ ممكن انا ما اشخاص ذكرت صح، اي ده قبيلة. موارد. ما تيجي تقولني القبيلة، انا ما ذكرت قبيلة، انا قلت اشخاص. ممكن اشخاص، ايوه بالضبط كده. انا ما قلت القبيلة صراحة يعني. ايوه، وبعدين الايامات دي لكن انت شايف يعني. متحسس شوية يعني، الحاجة اللي ما قلت تقول لي انا قلت. لا انا عشان ما كده متحسس والله، انا ما متحسس. انا ممكن نختلف معك في السياسة، لكن قاعد اتابع برامجك. لا لا، قاعد ما انت السياسة دي شوفوا بالمناسبة، السياسة دي الاخوان في البيت، الاخوان في البيت في كلام السياسة دي بالضبط لما كده. شفت كم لما لقيتني في بيتضاربوا. السياسة تبلني 6-0 انا ذاته. ايوه أيوة، لكن انت في النهاية لو انا لقيتك في الشارع انت اخوي، لو لقيتك في الشارع انت اخوي، بالضبط لكن في كده، السياسة بالضبط. في السياسة اقول فيك اي شيء، اقول فيك اي شيء، انا ما في النهاية دار انتصر عليك، انا دار انتصر عليك، اعمل فيك اي شيء. عشان كده شنو؟ لما نبقى في هناي ما تشيلوها معاي في اي شيء تشيلوها. السياسة دي ما كده. السياسيين دول بالمناسبة هسه حميدتي وبرهان ده والله هسه احتمال في يوم من الايام يقعدوا في طاولة الهناي ياكلوا سوا في صحن واحد. لازم يقعدوا فعلا اصلا في ياكلوا في النهاية صحن يقعدوا في واحد، وشلنا الحاجات دي كلها في نفس اللحظة نطلع سلاقين بيض. والله بالضبط ده كده. الموضوع. نسأل الله السلامة بس. ده الموضوع. لكن واصل في البرنامج ده كويس شديد يعني، التوعية كويس من الصبر يعني. والله بواصل مرة كده مرة كده يعني، شفت يعني انا كمان ما بطلع مرة واحد من السياسة، لكن يعني لكن مرة موضوع مرة يعني. العرس ده بس وقفه. ها؟ موضوع العرس ده وقفه. اوقفه ليه؟ طب انا بعد انت ليه اوقفه؟ يا اخي في ما ناس انتوا- يتعارفوا وناس لما دارين يتزوجوا كمان يا اسمك. ما انت قلتي ما دايرين الناس من السودان، هنا من السودان كده يعني بتاخذوا من حقنا. ما هو لكن اللي بمشي بنوع السودان يا اسمك، السودان ده ما صعب يا اسمك، الناس ليبيا والسودان وتشاد، ليبيا والسودان وتشاد يا زول. الاماكن دي محظورة من الارسال، مكتوب عليها حظر. ولا ما حتى في في لما طريقة. شمل. ها؟ ولا حتى في لما شمل. ما في مرة لكن بتجيب لها راجل كمان تجي تكبها هنا كمان يا اسمك. ما نفسي انتوا ما بتخافوا الرجال كمان بيجيبوا النسوان، النسوان كمان برضو بخافوا يجيبوا النسوان برضو، لكن ممكن يعني كان نسوان كان راجل داير مرة في ليبيا ممكن عادي يمشي لها بجوازه، داير مرة بالسودان نعرفهم، داير في مصر عادي، انت كراجل انت ممكن تتزوج من اي دولة، لكن نحن الراجل ما عندنا له كون نجيبه كيف المشكلة. شكرا كثير يا اختنا ولا اخينا اختنا. يلا يلا، بعد ده بس بنشتغل لك ورود طوالي بنديك ورود تستاهل. ورود انت نزل لي اسد. طيب انت بعد فلحتك وهو فرحان، انت قاعد في السودان والله شفت بقحي طبعك 6-0. بقحي طبعك 6-0. كارثة. والله فعلا قلت الحقيقة، يعني لو ما كده تستاهل انت اسك يا اخوي، يعني. على الله عليك، كان اتغداك، كان فطرت غداك في خطر يا اخوي. ونعمل شنو؟ ما ده الوضع بتاع السودان يعني. ده وضع السودان، الله يعينكم يا اخي. نشوف صحباتنا ديل. تفضلي تفضلي يا اخوتنا. سلطانة تفضلي. السلام عليكم. عليكم السلام. ازيك خلصة؟ تمام. اخلاص يا عارض يا اخي، انت عارض، انا عارض حياتك، انا قاعدة لك كده جوا قلبك، عارض في حياتك انت. ها؟ كيف يا سلطانة، اخبارك حبيبة؟ تمام والله الحمد لله، بس بحبك ساي بس طلعت والله لأسلم عليك. تسلمي ما في كثير شيء. يا غالية، تسلمي كثير يا غالية. الله يخليك. تسلمي كثير، يديك العافية. دايرة عريس ولا ما دايرة عريس؟ متزوجة لا. انت؟ لا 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 لا، ما عاوزة أعرف. ليه مالك كده؟ لا لا لا، مالك انت؟ الظاهر متزوجة، ما مشكلة يا زلمة، متزوجة والله. لا. يهمك. لا ما عاوزة. يلا نجي لتاني، عثمان ولا منو؟ نعمات، نعمان ولا منو؟ تفضل يا يعني نعمان. قبل بننزل ساعات. السلام عليكم. عليكم السلام، مرحب. مرحب بيكي. السلام عليكم، كيفك يا إخلاص؟ إن شاء الله بخير. والله تمام الحمد لله، انت كيف حبيبة؟ والله الحمد لله بخير، يديك العافية. أنا حبيت بس أطلع أسلم عليكي. والله تسلمي كثير يا غالية. تسلمي. إنك إنسانة محترمة وإنسانة شجاعة. تسلمي كثير، يديك العافية، يديك العافية يا غالية. الله يسلمك، الله يبارك فيك. الله يبارك فيك، تسلمي. بعدين نشوف الجماعة دول كيف أخباركم؟ أموركم شنو؟ السلام عليكم. عليكم السلام. اوه الله شايف. كيفك؟ كيف أخبارك؟ أخبارك؟ أمورك تمام؟ تمام والله، امورك شنو؟ مية مية والله. كيف الصحة؟ والله تمام الحمد لله، ما في عوجة، بخير وعافية. امورك شنو؟ يا محمد لا الماحي. تجي مطلع كتير محمد زايد الماحي، الجيب. أنا حعمل لك حظر، ها؟ أنا حعمل لك حظر، معلش يعني لأسلوبك. لا لا لا، برد. أنا حعمل لك حظر، معلش. طولي بالك بس. لا لا، عملت له حظر. قلت طولي بالك بس. اللي ابوي ما يدي شيء، انا لو كان ابوي أبو مروان. اول ما أبو مروان اتكلم يا أبو مروان. غلطان وكذا. السلام عليكم. ما ده كلكم لكن يجي لكم بالطريقه دي غلط والله يا إخلاص. السلام عليكم. انت بكي. السلام. كيف حالكم؟ في جوطة. تمام. لازم لسه قد ده. يا أخوي احنا بنسمع في الشمارة، الصواطة والقوالة يا أخوي، بنسمع في الشمارة. لا لا، شمارة ده ما ينفع. احنا قالوا زمان قالوا الجيران قاعدين الشاكر وثابت، كنت قريب في المنبر تعايني من فوق عشان ترى تسمع الشمار، شفت الشمار ده؟ عشان دخلوا في المنصة جواني الشمار قاعدين يلحنوا، ترى اسمع بس انت، اسكت انت. قال لي طوابيت، هذا قال لي تعال هنا انت يوم واحد تتحمل، قال لي طوالي تعال، قال لي يمين بالله يوم واحد عمر ده ما يتحمل. قال لي خليت الكلام الفارغ. قال لي يا اخي كده 9 ساعات كهرباء ما في. قال لي تقعد بالتيشيرت تقول نغسله، تحلف تقول مبلول وغسل الحاج. قال لي تطلع برا. فاكرة نفسها في الميوحي. الشير قال لي لا اكل زي الناس، لا كهرباء لا مويه لا. قال له احمد المصير انت ما كنتش عارف بتعرف في راسك. انا بقول له يا دمي يا قال لي ما يخترعي برامج، يشوفني يخترع برامج ولا ايه؟ قلت له نفس الكلام. قال لي تعال. والله دي شمار تقيل لابويا، انا كهرباء دي ناس السودان شكله، انزلي تحت تبي شمارك يا اختي، طلعتي كيف ذاته ما عارفاكي ذاته نسيتي. هي ناس، هي عامله كلكم ما مسافرة، هي عامله بتكلموا في الجوال. عرفتوا كيف؟ شغال سامعه. عجائز زي ما لهم جوطا مثلا ولا ما لحق لين هنا. الا ننزلها. دخلت. يعني انتهيت عليه. دخلت في الهناية. اخباركم شنو انتوا؟ تدخل فؤاد. انا احنا والله والله عندنا تمامين. عندنا برنامج بتاع زواج كده يا اخوي، دارين نشوف الحاصل شنو. انتوا الليلة السياسة دي انا ما معاكم فيها، ليه يوم تاني تنزلوا بس. نحن متزوجين يا زلمة. اها. انتوا متزوجين، هاي انتوا متزوجين، اقعدوا معه ولا بليداتكم ساكت. بيتزوج ما ينزل يدبلوا ما طوالي. يدبلوا بس. دبل وين انت؟ وين انت قاعد في السودان؟ في الواقواق يا اخوي، الظروف صعبة وكهرباء السودان ومويه ما السودان في. السودان وين يا انت؟ ما عشان خي شغله يا السودان لك السوداني انت لك وين ما في قاعد؟ السودان يا عروض. انت وين قاعد؟ برا السودان. وين في أي دولة؟ اه الا يا عشان دولة. تعرف يعني. ما هو لازم اعرف يا دولة. طيب والمرة تيجي تعرسك دي من وين؟ طيب انت في أي دولة؟ لا لو مرة ولا اي محل دايرين في السودان، ما في السودان بس دايرين مرة بس. لا انت قاعد في أي دولة؟ انت قاعد في أي دولة؟ انا تعرف بياناتك. آه انت لا قاعد لا في ده ما ضروري لو. طيب وما ضروري، انت احتمال قاعد ليه في ليبيا يا اخوي. ليبيا مالي ما سمها. ليبيا ما سمحها اساسا، ده عابر طريق، بقول له اسمه عابر طريق. كيف يعني؟ اسمه عابر طريق. لا لا حاجة زي ما كويس، لا سويت هل كلامك تتكلم كويس ده ما شنو؟ ناس ليبيا ده اللي اسمهم عابر طريق يا اسمك، اسمه عابر طريق. لا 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 عبر طريق ما في عبر حاجة طريق، ما هم اول بول ما ساعتها ليبيا سامحه اول بول بالذات. ما هي سمحه، لكن المشكلة هنا تعريات، ما في بنت بتمشي تعرسك يا اسمك تجي ليبيا يا اسمك، ليبيا دي كيف ما أساساً يعني انت ما ماشي. لا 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 اول بول ما هو شنو اي مرة ده اي دولة يمشي يجنب بس دار راحت نفوسها كيف يجنب بس ما في حاجة زي ده. يعني يا اخوي لا لا. يا اخلاص كيف السلام يعني؟ عليكم. شكله عليكم قاعد يتونس السلام. يا اخلاص. كيف والله انت داير كويسة؟ تتونس يا اخوي، لكن يا اخوي انت ما دار توري محلك، انت خايف من منو؟ خايف من مرتك ولا شنو؟ الظاهر عليك معرس وخايف من مرتك يعرفوا محلك. اتفضل يا اخينا. يا اخلاص كيفك؟ ان شاء الله كويسة. والله تمام الحمد لله، انت كيف؟ انا كويس الحمد لله. دار بقول لك حاجة مهم. بكل احترام. مهم. لماذا انت جميلة؟ هل انت شارده من الجنة؟ ضحكتني والله ضحكتني، كلامك حلو ها. لا. حلو جميل. لا لا كده- النصيحة. كده جاوبني على السؤال ده. دقيقة لماذا؟ اصلح التوب. طيب دقيقة اصلح التوب. يلا يلا جاوبني يلا. والله انا ما شاردة من الجنة، يعني بين الجنة والنار كده اخذت الذوقة كده وزغت وجيت عليكم كده، يا ريتني لو كان كنت في الجنة. دقيقة يا اخلاص. والله كلامك جميل يا اخي. ها؟ يا اخلاص اسمعيني خلاص، انا خلي بكرر لك السؤال مرة ثانية عشان تفهمني اكثر. مهم. يا اخلاص مهم. مهم. لماذا انت جميلة؟ هل انت شارده من الجنة؟ لو سمحتي جاوب على السؤال ده. والله انا شاردة من الجنة. خلاص انتهي خلاص. والله انا شاردة من الدنيا، زاد انا شاردة من الدنيا، لسه الجنة ما وصلتها، لسه من الدنيا شاردة من الدنيا. والله كلنا شاردين، ما بزول ما شارد والله كلنا شاردين. والله شاردين من الدنيا بس. والله يخليك. اسالك سؤال زي ده بس. سؤال زي ده ده سؤالي والله. سؤال زي ده، أنا سؤال زي ده جاي جاوبوا بسأل له كيف سؤال. ذاته نهاية ده. انت شارد من الجنة ده ما مصطلح ساكت، ما في زول شارد من الجنة، هو الجنة ده لا، زول اللي جاوب بيشرب منها. يا اخلاص يا اخلاص اسمعي، انا جاي بقول لك بسألك سؤال لا وبسلم عليك ونازل طوالي والله. بالعافية حسني إن شاء لانه الله. الميديا دي كلها حساد والله. والله تسلمي كثير يا غالية.